اقول لي ياسين مال هاد المدير؟ يبان لها غير يتعصب علينا ويكراو، ياك لاباس؟ على ابسط حاجة يطبق علينا. واش يصحاب لي حنايا شايطين ولا؟ رانا خدامين ديبلوماتنا بالقرايه ديالنا. انا بعد الشيء بعد المرات كيقول لي راسي والله حتى انايا نرديه الكلمة تماك. والله الا راه يعصب فيا. يا ودي كريم راه في المشاكل مع مرتو او النساب، راه في المشاكل. حنا لقيناه او برد فينا قلبو. كاع ما تصدع راسك معاه وخليه يدبر مخو. اش تا حنايا نبقاو هو خرج ليه العقل، نبقاو تابعينو خرجوا على خدمتنا. خليه يهضر حتى يعيا في التالي يسكت. كاع الناس راه معصبة وكاعيه، لان شدو شوية. دابا اللي راه خرج العقل ماشي عنده المشاكل. تا حنايا عندنا في الدار المشاكل ورانا صابرين، ما نطرطقو على حد ما يطرطق علينا حد. اودي يا كريم واش شكون غادي يحس بيك؟ المهم انت كاع ما تعصبش راسك. سير دير داكشي اللي قالك او هني السوق. الا بقيتي زعما تزيد معاه في الهضرة غادي يدير لك شي حاجة ولا خلي عليا لهيه. كاع المشاكل ديالنا رانا ما نخرجوهمش على برا ورانا صابرين. بالحق هو عقليته والشكل والله الا راه يعصب والله. انا باش نكمل له داك الصالح اللي قال لي ونديرو الملف. نهني السوق. واش تبان لك؟ بلاتي نخرجو نتقهواو. عندي شي موضوع بغيت ندوي معاك فيه. ياك حتى انت عندك شي مشاكل مع نسيبه جديدة. راك ياسين راك تزعق عليا تنز ياك. اودي انا راني كل مشاكل. قال لك اسيدي غدوه ان شاء الله غنمشي معاها للمدينة وتختار الكساوي وداك الشيء. قلت لها انايا ما غاديش راه عندي خدمتي، غنمشي مع اخوها ولا. بزات عليا الوالدة قالت لي غتمشي معاها بالله لا يطريه لك، بزز عليك. راني احل ما عرفت اش تندير. انا كتعرفني ما عنديش مع دوك الصباح. الواحد يفرض عليا شي حاجة ماشي بخاطري، واه بالحق شي واحد يفرض عليا وما نحملش. صاحبي واش تنقول لك؟ عندك القضية حامضه. ايوا ما عليك غير بالصبر، كلشي يفوت. معليش، دير الخاطر الوالدة ديالك او خلي الماء منين يدوز. ان شاء الله مورا العرس ان شاء الله هادشي ما يبقاش. اودي واش تنقول لك، انا يا هادشي تاع ما عجبنيش. تا هاديك البنت اللي اختارت ليا ما تعرفش اقول عروبيه، او حتى الهضرة ديالها ماشي مسكده. ما انا عرفت راني تابع ما حتى نشوف هاد البلان ديالها فين غادي يخرجني. انا نخاف غير تجيب ليا شي وحده وما صالحاش. راك تعرف انا راني قاري وبغيت شي وحده تكون قارية كيفي، وماشي ما قارية معالمه، وتعرف طبعي كي داير. واش تا كاينه رابحاني؟ كنتي تلغاليه يا حميتي الجوخ، هيا بردك. ويكي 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 يا على الزاز والفزاز. والله الا ما كاين لي يا غادي يتزوج هاد الدوار كيف قاليا. يا ديت الزيت تبارك الله. عرفت هذاك الراجل اللي كنتي مزوجه به فين كان يشوف كيف فرط هاد الجوهرة. الله الا جيتي زينة تقولي عندك 20 عام. يا ودي يا ودي يا ودي يا راني استحقيتك واه. واش صحاب الكرابح رانا نزعقو هنا ولا؟ ايوا ضروري نتهلاو شوية في ريوسنا. ايوا هذاك ما كانش يشوف، لو كان يشوف كاع ما يفرطش فيا وانا مازال ما روحت لعندو. ايوا معليش يا ربي كيجازي واحد، كل واحد على. على تصرفاته وعلى صفة قلبه. انا ربي لقاني زينة وعندي غير نيشان وقد ربي جلاني، انا قاني بك حتى انت كذلك. واه واش تبغيتي؟ ايه ولا الا ربي لقاني بك بحال يا الضو في الظلمة. واه الله يخليك ديما طلقه علينا زينك. قلت لك جيتي نقول لك واش تمشي تشوفي ديك الكوزينة واش ترى معدله مليحة ولا، وشوفي واش ترى ناقص المواعن باش نهبط للمدينة وتجيب. على نخليك تجيبي داكشي على دوخك. واه نمشي نشوف. واه بالحق خليني انا نمشي نختار المواعن، نجيب داكشي اللي بغيت انايا، نخاف تجيب لي شي حاجة ما زعما ما عندنا ما نديرو بها. واه اعطيني الفلوس مولاي نكثرهم. عندك تمشي تعطيني ديك يا زقه يا باش نمشي نجيب نجيب داكشي اللي نبغي انا. ايوا صافي حتى انا والله الا هنيتيني، ايه نعطيك تمشي تجيبي داكشي اللي خصك. زعما واش تهودي مع امك ولا؟ ولا استنى نهودو انا وياك. شوف بلا ما تعذب روحك، لا نمشي انا وما ولا نمشي انا هو تماك خوالاتي. واه نهود عندهم تماك راهم في المدينة. يا بلا ما تعذب روحك انت يا قاب الصوالح تماك الخدامة. واه انا قاب الصوالح يا الفلوس وداكشي اللي خص الكوزينة يا خليه عليا انا، انت ما تعرف فيه والو. ايوا صافي، ايوا عندك الصح، ايه داكشي تاع الكوزينة ما نعرف فيه والو، وعطي تعرفي صوالحك. انا قابل غير الخدامة والبهايم غادي تكلفي بداك الشيء. ايوا صافي، هضرك الفلوس ما عنديش هنايا، يا نمشي للدار ونجيبهم لك حتى لهنا. يلا معايا، قلت لك تمشي تشوفي الكوزينة. اهلا وسهلا، اهلا وليدي عماد، كي راك داير؟ لاباس، صحيحه مزيانه؟ ايوا نهار كبير هذا، نهار كبير هذا. هاكي شفنا وجهك العزيز. ايوا على سلامتك، ها فين هاد الغيوب؟ ها تقول نمشي نشوف الدوار، نمشي نشوف خالي، نمشي والو. ها جداتكم الخدمة. ها ودي يا ودي يا وليدات اليوم. اهلا خالي، هاكي راك داير؟ لاباس بخير، الصحيحة مزيانه؟ ايوا غير سمحنا خالي، والله الا غير الظروف نتاع الخدمة، اجري من هنا عاود من هنا، والدنيا راه غير تلعب بينا، غير تدورنا في بلاصتنا. ايوا هادشي اللي كان. وانت خالو لاباس؟ هاكي داير مع الصحيحة؟ والله الا عندكم هنا في الدوار جم الزيتو، راكم مبردينه، حنا رانا في العافية لهيه. يا وليدي، والله الا كاع هكاك ندور في الدنيا وشي حاجة ما نديروها. كي نوليو هكا اللور، نشوفو ديك الحاجة راه باقية هكاك. والله يلطف بينا وصافي. علامات الساعة. يا وليدي، والله الا رانا مبردين الحمد لله. البرودة هنايا تقول رانا في الثلاجة، اكثر يا كي تجي العشية هكا هاي براد الحال. والله يرحمنا. هادي لقيتها ضروري من الصهودات، ضروري. اش تا حنايا نبغيو داكشي اللي بغينا، هادشي راه بيد سيدي ربي، وداكشي اللي كاين خالو الله يرحمنا برحمته ان شاء الله. واه واش غادي دير؟ والله الا الدعوة مخيرة، عجبني الحال. انا ما يصحابليش العروبية هكا دايرة، حيت انا راني من فوق اش ما جيت. يمكن كي كانت عندي 13 عام ولا انا ما جيتش لهنا. راها مده، غتقول غير البارح. انتما وليدات اليوم ما تبغوش العروبية، ما تبغيوش، ما تصبروا لهاش. راه من فوقاش ما جيتي لهنا، مده هادي. دائما راني ندبز مع اختي، كنقول لها جيبي ولادك، كي تجي جيبي ولادك معاك. حتى هي تقول لي راه ما بغاوش، ما يبغيوش يجيو. ايوا صافي، وكنخليها على خاطرها. ايوا عقل الصغر خالو. ايوا درك كي كبرنا راك عارف، غير مع الخدمة شداتنا صافي. درك كي عرفت الجو هنايا غنبقى كل congé ان شاء الله نجي ندوز فيها العطلة ديالي. ايوا oui ها يمينة، ايوا في الساعة ولدي راه جا وجدي الغدا. يا فين راها بنيتي؟ يا لامية ها قولي لها رواحي يا باش يشوفها ولدي، راه مدة هادي ما شافهاش. ايوا رانا تماك غاديين، ها شفنا وليدك جاي، على الاقل كان يعلم يقولنا. ايوا حنا رانا تغدينا وما شاطشي. انا نقول لك يا داكشي اللي تحلمي بيه باش زعما تدي بنتي تديها لولدك، يا راني ما رانيش معاك. امالك يا يمين شادة معايا الضد، ومالي ولدي كي جاك تبارك الله عليه، يا ولد مثقف وقاري وخدمتو، يا كيف غادي تصيبي نسيب بحال هذاك؟ يا ولا انت شادة معايا الضد انا؟ ايوا انا اللي عارفه اللي كاينه، انا ما بغيتش هاد التزويجه، ما راني شاد معاك الضد لا انت لا مع ولدك. انا هاد الزواج نتاع العائلة ما عنديش معاه. كيقول واحد المثال، ابعد من دمك لا يطليك. واه يا ودي يا ودي يا يمينة، كاع الناس تبدل وتغير، ها لا انت اللي فيك ما هناك، انت هي انت. انا نتبع ولدي واش تا قال لي، يا بغا بنتك انا ما نزيد له غير الصلاة على النبي، الله يسهل عليهم. الا بغاو بعضياتهم حنا ما عندنا ما نقولوا لهم، يا حتى انت ما بقالك ما تقولي. ايوا حتى انا يا هضرتي راني قلتها، هاد الزواج ما منوش وما بغيتوش.